صباح الخير. تعالوا نعمل مع بعض فطار حلو بالعيش المصري بتاعنا اللي موجود في كل بيت. يلا بينا. اول حاجه كده هنا عندي بيضه، حطيت لها ملح وفلفل اسمر وقلبتها كده. لا، سندوتش مختلف يا جماعه، ما تفتكروش نفس السندوتش اللي بعمله على طول. بس كده بتاعتي. حطي بقى زيت زبده اللي انت عايزاه، تمام. وهنزل كده بالبيضه بتاعتي ومقلباها حلو كده في الطاسه كلها، وجايبه رغيف العيش وعامله كده. تمام لحد دلوقتي تمام. استنى عليها تمسك كويس في رغيف العيش وبعدين اقلبها. هو للاسف الطاسه بتاعتي طلعت بتلزق وعذبتني بصراحه لحد ما قلبتها، فتاكدوا ان الطاسه مش بتلزق، هيبقى اسهل بالنسبه لكم. هرص عليها طماطم، عليها فلفل اسمر بس مش هحط ملح. تمام كده اهو جنب اخواتي. وكمان هحط ايه بقى؟ فلفل مخلل، وحطوا هاليبين وحطوا اي حاجه من الحاجات دي بقى. الفلفل ده بيودي الساندوتش بتاعنا في حته تانية يا جماعه، بيديله طعم. ده فلفل معمول في البيت من ايه ست الحبايب، فحاجه تحفه. واخر حاجه بقى هتحطي جبنه، حطي اي نوع جبنه انت حباه. انا كان في حته موتزاريلا مع اختي خدت منها حته، حطي بقى انت اللي انت عايزاه. هنزل الموتزاريلا كلها. تمام. بقى هاخد النص ده احطه على ده اهو يا جماعه، وسايباه بقى يتحمص براحته. وهنا في الكوبايه المفضله بتاعتي عليها بومه بعمل شاي بنعناع اخضر. بحب النعناع جدا يا جماعه، وخصوصا لما بيكون اخضر وطازه كده. تعالوا نشوف السندوتش اتحمص، وقلبته من الناحيه التانية عشان يتحمص من الناحيه التانية. بحب اصوات المطبخ دي جدا، الطش والغليظ الحاجات دي بقى مزيكا. شايفين الجمال يا جماعه؟ مين يصدق كل ده يطلع من العيش المصري بتاعنا؟ اهو سندوتش تحفه، جربوه وعلى ضمانتي. نصب الشاي بالنعناع بتاعنا. انا كده فطاري جاهز، هروح افطر واقابلكم ان شاء الله في فيديو جديد ووصفات جديده باذن الله. ما تنسونيش بقى من اللايك والشير والاشتراك في القناه عشان نكبر واحنا مع بعض، تفعيل زر الجرس عشان يوصل لكم كل جديد يا حبايبي. اقابلكم في فيديو جديد، مع السلامه.